بونجور. شفنا اليوم راح نكفي مع الاكتيفيتي 3 ولكن ببارتي جديدة يلي هي ترانسفورماسيون شيميك دي ليبيد. فيكم تتابعوني على الباج 22 معكم بالكتاب لأنه هيدا هو ذاته الدوكيمون موجود بالباج 22 دوكيمون سي مع الريزولتا تاعته. داكور؟ رح بلش اشرح شوي هون. في عندي انا هيدا الدوكيمون. pour connaître l'action de la lipase. تنعرف شو تأثير الليباز اللي هي انزيم contenu dans le suc pancréatique، اللي هي انزيم موجودة بالسك بانكرياتيك تشتغل على الليبيد. لاحظتوا في عندها ليباز تشتغل على الليبيد en présence de la bile، مع وجود البيل. البيل شو هي؟ هي عبارة عن سك digestif sécrété par le foie. هيدا السك بتفرز لي الكبد. داكور؟ اكيد بيلعب دور هون بالترانسفورماسيون، بس انا هلا مش راح اذكره، راح نذكره بعدين. عملنا هيدا هالبروتوكول اكسبيريمونتال. مثل ما انكم شايفين عندي تيوب اي اس سي حتى بقلبه ليبيد. اي نوع ليبيد؟ يلي هو الويل دوليف. زدنا على هالويل دوليف او مع بيل وحركنيهن كتير منيح ورجعنا زدنا لهم اكسترا بانكرياتيك يلي ذكروا قلنا ذكرنا انه هي فيها الانزيم يلي اسمها ليباز. ليباز هي بدها تحول لي هالليبيد. داكور؟ اكيد حاطينهم dans un bain marie à 37 degrés Celsius لتكون مثل حرارة الجسم. الريزولتا بينوا معي هون بهيدا هالجرافيك. رح نبلش بأول بارتي يلي هي analyser les résultats de l'expérience. سبق وقلنا كيف بدنا نعمل نحن اناليز. بالاناليز بدي يكون احكي عن الريزولتا واعمل لها انا وصل مع هالكونديسيون. بس ولكن انا هون عندي شي جديد، عندي ريزولتا جديدة اللي هي على شكل جراف، على شكل كورب، منحنيات. ايه بقى الاناليز رح تكون ديفيرون عن الاناليز اللي كنا ناخذها. رح يكون في عنا عدة إتاب لازم نتبعهم خطوة خطوة. هني 6 إتاب نحن لازم نتبعهم. أول إتاب شو هي؟ يلا ركزوا معي كتير منيح. عندي بالإتاب 1 قايلنا indiquer X A Y. شو يعني أصلا X A Y؟ مثل ما بتعرفوا انتو بالجراف بده يكون في عندي انا دو اكس. شايفينهم؟ هيدا البرومي اكس وهيدا دوزيام اكس. واحد من هول انا رح سميه اكس والتاني رح سميه ايجريك. ودايما مين رح يكون الاكس؟ هو هيدا، وهيدا رح يكون مين هو الاكس دو ايجريك. يعني انا هون عندي الاكس دو ايجريك هو التو دو سبستانس دوزي، والاكس دو اكس هي التان ان مينوت. بس مينوت هون طايره معي. داكور؟ بس بدنا نركز شغله انه بالسبستانس دوزي عندي انا شغلتين، هي وهي. عندي اسيد جرا وعندي ويل. بالاناليز تاعتي انا لازم بلش بمين؟ اسيد جرا ولا ويل؟ كيف بعرف؟ بعرف من هون من وين نبلش بالاول، من هون. ايه؟ او فيني اعرف انا من الدوكيومون شو معي. انا معي ويل، اذا انا لازم بلش بالويل. داكور؟ طيب إذا أول شغلة نحن قلنا لازم نحدد وين هي الإكس ووين هي الإيجريك. تفضلوا هون الإكس وهون الإيجريك. يعني أنتوا عندكم على رسمتكم بدكم تحددوا لي وين هي إكس ووين هي إيجريك. تاني شغلة قايلين لي كومونسي بار إيجريك، بدي بلش بإيجريك. جو كومونس بار إيجريك لو تو دو لويل. troisième étape هي indiquer le premier point. بدي حدد أول بوان. كيف يعني أول بوان؟ بدي حدد لأن الفالور دي إيجريك مع الفالور دي إكس مع الأونيتي دو ميزور. طب وين هي أول بوان؟ وين هي؟ بالجراف لايك شايفينها؟ هيدي هي أول بوان، وهيدي هالبوان أنا بدي حدد لإيجريك شو بتساوي وإكس شو بتساوي. شو عرفني أنا إنه الإيجريك بتساوي هالقد وإكس بتساوي هالقد؟ ريجاردي إيه؟ تجيب أنا الإيجريك من هون. ما هيدي هي البوان؟ فوالا
وين هوني دقة؟ بال100%. 100%. طب كيف بدي اجيب اكس؟ بدي انزل لتحت. وين هي؟ تقريبا زيرو. هي منها زيرو بس انا حطيتها زيرو لانه هي تقريبا زيرو. دونك لجيب ايجريك بدي اخدها على الاكس دو ايجريك. بالمسطرة بدي اعمل انا une ligne horizontale. تجيب اكس بالمسطرة بدي اعمل انا une ligne verticale. داكور؟ اذا هيدي هالشغله. وما بنسى الunité de mesure. هلا رح نكتب الريبونس. فوالا. هي 100% quand le temps est 0 minutes. Je continue. رابع étape بدي أنا أعملها ريليي مع الكونديسيون يلي هو التوب. وين هو التوب؟ أحو. شو حاطة أنا فيه؟ حاطة فيه هدول. بدي أكتبهم. Donc le tube qui contient eau plus pile plus huile plus sucre pancréatique. D'accord? On continue. Cinquième étape بدي أحدد أنا الفارياسيون. هل هي كيف يعني الفارياسيون؟ يعني هيدي هالكونتيتي للتو دوزي يلي هي تاعت الويل. هل هي اوغمانت؟ هل هي ديمينو؟ ولا هل هي ريستو كونستانت؟ كيف بعرف؟ بدي امشي على الخط تاعها. شو بلاحظها انا؟ شو عم تعمل؟ بدي نقي وحده من هول الثلاثه، اوغمانت ولا ديمينو ولا ريستو كونستانت. دونك بالسانكيام ايتاب بدنا نحدد كيف عم تتغير. ايه؟ كيف عم تتغير. فوالا. داكور؟ هون انا عندي اياها شو هي؟ شو عندي اياها انا؟ هيدي هالفارياسيون عندي اياها ديمينو. داكور؟ دونك بقلن انا لو تو دو لويل ديمينو. شو لازم هلا اعمل انا بسيزيام ايتاب؟ بدي حدد لهم انديكي لو ديرني بوين. وين هي ديرني بوين؟ احي. كمان بدي حدد لها انا y و x. كيف انا بدي اجيب لها y و x؟ بنفس الطريقه اللي حددت y و x باول مره. ايه؟ تجيب لها انا y بدي اعمل une ligne horizontale. هون فوق الزيرو بنتفق. بقى انا شو حطيتها؟ زيرو. تجيب لها انا الاكس بدي اعمل ligne verticale. وين دقيت؟ بهون ب 180 مينوت. داكور؟ هيك انا حددتها. دونك انا هلا بدي اقول لهم انا ديمينو من قديش لقديش. هي من قديش لقديش نزلت 100 لوين؟ للزيرو. داكور؟ هي ديمينو de 100 jusqu'à 0. بدنا نكتب الريبونس تاعنا. ديمينو de 100 jusqu'à 0%. أي متى؟ لما التان augmente de 0 à 180 minutes. هيك بتكون خلصت الأناليز معي. ايه بدي ارجع عيدها هيك ان توتال. ما رح طولت عليكم. اذا بالاناليز اول شغله بدي احدد انا اكس ايجريك. تاني شغله شو بدي اعمل؟ بدي جو كومونس بار ايجريك. وي. تالت شغله بدي اعملها بدي احدد اول بوين. هيدي اول بوين بدي اجيب انا لا فالور دو ايجريك اي لا فالور دو اكس. فالور دو ايجريك بعمل انا لينيه هوريزونتال. وين دقت بالاكس دو ايجريك بيكون هيدا هو. تجيب انا اكس بدي اعمل لينيو فيرتيكال. وين بدق بالاكس بيكون هيدا هو. هيدا الاكس دو اكس. رابع شغله بدي انا اعملها ريليي مع الكونديسيون. هون هي هالكونديسيون. سانكيمان بدنا نحدد هلا كيف هي شو عم تعمل. هل هي اوغمونت ولا ديمينو؟ هي ديمينو. بدي اكتب له انا ديمينو. من قديش لقديش بدي حدد. كانت هي 100. بدي اشوف الايجريك هلا قديش صارت. هون بنجيبها بدي اعمل لينيا. بدنا نعمل لينيا هوريزونتال. وين بدق هون؟ بتكون هيدي هي. برجع انا وين بدق عندي تحت مع الاكس؟ عند 180. الاكس كانت 0 شو صارت؟ 180. y كانت 100 شو صارت؟ 0. هيدي الطريقة بتكون خلصت انا تاعتي هالاناليز. داكور؟ مطلوب منكم هلا كنت تعملوا لي زيت الشيء تاني واحد يلي هو تاني كورب هيدا لتاع الاسيد جرا. هلا بزيت الطريقة بدكم تعملوا لي ايه؟ يلا